اليوم دكتور معتوق، شنو تقول لنا اختيارك لمعلومة اليوم دكتور بعيدا على القوانين او النصوص لا، ما اللي يمكنش سبق نكونوا بعيدين عن تكلمنا عليها؟ القانون. لا، النصوص اللي تكلمنا عليها قبل كنا تكلمنا على قانون الإضراب. اليوم نعم. اللي في الواقع كنشوفوا بزاف ديال الناس كيكريو واحد المحل، يا اما سكن او تجاري، ولكن بعض الاحيان تلقاو راسهم كارين ماشي من عند المالك او من عند شي واحد من الشركاء اللي ما عندوش صلاحيه باش يكريه. فالسؤال اللي كنطرح هو ملي كيبغي شي واحد يكري شي محل، يعني هو يصبح مكتري، هو كيقلب على شي محل الكرا، اشنو هي الامور اللي خصو يرد بالو منها؟ اولا، اللي نفرض مشيتي لقيتي واحد المحل تجاري او دار، ومشيتي لذاك الشارع ولقيتي فيها رقم ديال التليفون وقال لك هذا راه ديال الكرا. واحد الزنقه لقيتي واحد المحل مناسبك وتيتكرا، وعيطتي في ذاك التليفون، جاوبك السيد قال لك يا سيدي هذا راه الدار ديالي، كنت كاريها لواحد السيد قبل ودابا راني بغيت نكريها. السيد خرج وبغيت نكريها دابا. انت مبدئيا اش كيوقع لك؟ كتقول لقيت المحل ولقيت مول المحل، صافي كتقضي الغرض وكتمشي انت وياه المقاطعه كاع، وكديروا عقد وكتوقعوا عليه وكتصادقوا على التوقيع ديالكم امام موظف المقاطعه. وهل هذا يكفي؟ طبعا لا، لان اول حاجه عجبك المحل مزيان، السيد جا وعيطتي له في التليفون جا عندك مزيان، ولكن خصنا نعرفوا الصفه ديالو ونعرفوا علاقته بداك المحل. اذا ابسط ما يمكن لك تطلب له هو شهاده الملكيه. اعطيني شهاده الملكيه الا كان العقار محفظ. العقار محفظ خصو يجيب لك شهاده الملكيه وتكون حديثه العهد، يعني في عمرها 3 ايام ولا 4 ايام، شهر، لكن ماشي اكثر. ملي كتلقاه هو اللي كاين سميتو كتعرف راسك راه هو المالك وكتكري منه وكدير العقد وكتمشي وانت مطمئن. الا ما جابها لك، شنو هي الاحتمالات اللي تيكونوا؟ احتمال يكون هو مول المحل والمشكل ما يتطرحش، لكن احتمال ايضا يكون هو فقط شريك من الشركاء، يعني داك الشقه كندير واحد السيد توفى، داك السيد خلى 3 ديال الاولاد وبنت ومرته، فهذاك السيد ما عندوش الصفه باش يكري لك، انه ما تملكش هو الشقه كامله، كيملك واحد النصيب فيه كوارث، وكاين 3 ذكورة وكاين انثى وكاين الزوجه ديال المتوفى. اذا ما عندوش الحق باش يكري لك الا عنده الوكاله ديال الورثه. اذا ملي كيجيب لك العقد الإراثة وكتقول له راه كاينين ورثه، خصني الوكاله. يجيب لك عقد الإراثة وجاب لك شهاده الملكيه وجاب لك العقد الوكاله، فغادي يمكن لك توكل على الله وتكري من عنده ودير معاه العقد. الا ما جابش هاد الوثائق ما يمكن لكش تكري منه، حيت راه هادوك اللي كيملكوا معاه على الشياع اللي هما الوراثه يمكن لهم يجيو لعندك يقول لك اسيدي خرج ويخرجوك، وانت عطيتيه الفلوس وخلصتي مثلا الكرا وخلصتي التسبيق ويخرجوك، وانت خصك عاد تمشي دير شكايه ضده هو ديال النصب، وهو ما يديروا شكايه ضده ديال التصرف بسوء نيه في مال مشترك. اذن وكنخلق راسي مشاكل. حاله اخرى هو انه ممكن يكون ما كيملكش نهائيا، فبالنسبه للناس والشارع والزنقه والجيران تيشوفوه هو اللي كيجي، هو اللي كيمشي، هو اللي كيدخل الناس، هو اللي كيكري، هو اللي ما تيكريش، هو اللي يتصرف، هو المخاطب. ولكن باش يدير معك العقد لا، ما عندوش الصفه حيت ما تيملكش العقار، فتيمكن له اوضا يدير معك العقد، ومن بعد عادي يجي عندك مول الدار يقول لك اسيدي ما من تشاورتي دخلتي لداري، وكيدير لك دعوه ديال طرد محتل. ما كنعترفوش حتى بداك العقد اللي دار معك هذاك السيد، هذاك نصب وانت حال الصفه ديال المالك وكرالك. اذا انت غادي نديروا دعوه ديال طرد محتل ضدك، وغادي تصدق خارج ومشات لك الفلوس. ملي كنقول مشات لك طبعا راه عندك طرق قانونيه، ولكن انتم عارفين المحاكم والمساطير والطول ديالها باش يمكن لك ترد فلوسك. اذا اول اجراء دير ملي تكون غتكري واحد المحل هو طلب شهاده الملكيه، وإلا كانت وفاه ديال داك المتوفي طلب عقد إراثة، وإلا جا عندك واحد من الورثه يجيب لك وكاله. اذا لازم تتاكد من الصفه ديال المالك العقار باش تكري هذيك الشقه اللي بغيتي تكري. اذا شكرا على